السلام عليكم، صباح الخير متتبعي أخبار كأس العالم على اليوتيوب. جبنا لكم أخبار عن المنتخب السعودي وحظوظه في التأهل إلى الدور الثاني. كما على بالنا، بولندا عندها 4 نقاط، الأرجنتين عندها 3 نقاط، السعودية عندها 3 نقاط، والمكسيك في الأخير عندها نقطة واحدة. اللي يهمنا المنتخب السعودي، المنتخب العربي راه عنده 3 نقاط، يخصوه يربح المكسيك يتأهل مباشرة، وإذا ما ربحش المكسيك وتعادل معها ثاني عنده حظوظ باش يتأهل، لكن ينتظر المباراة تاع الأرجنتين. يا بولندا تخسر مع الأرجنتين بنتيجة كبيرة، ولا بولندا تربح الأرجنتين بأي نتيجة، تتأهل السعودية إن شاء الله. وحنا ماذا بينا يتأهل المنتخب السعودي، وكما قال لك ماذا بينا كاع المنتخبات العربية. معليش، للأسف رانا ذوك عندنا أمل في السعودية، المغرب وتونس. قطر الحظ ما كانش معاه. إن شاء الله يديروا نتيجة مع هولندا، يربحوا إن شاء الله ويديروا 3 points باش يطلعوا ال moral، au moins يخرجوا بفوز في هذا ال tournoi اللي تعبوا عليها وداروها. هيا تهلاو في رواحكم.